خرجت من مدرسه الحان وشباب، est-ce que لقيت يعني producteur اللي احتضنك مباشرة وبدا؟ احنا كي خرجنا من تنتج لروحك؟ احنا كي خرجنا من مدرسه الحان وشباب، déjà كي خرجنا ما فاهمين فيها والو، راك فاهم؟ الناس تعرفنا، الناس وجدد كيما نقولوا احنا في ال domaine هذا، ما كناش نعرفوا كيف نمشيو رواحنا، كيف ما كانش اللي قيدينا كيما نقولوا احنا. شركة روانسي اللي نحييهم بالمناسبة، هما اللي احتضنونا وهما اللي وقفوا معنا وهما اللي قدمونا وزادوا عرفونا beaucoup plus ال public، نشكرهم بزاف بزاف. وعندنا ثاني منتجين، des éditeurs ثاني عيطوا لنا. انا عيط لي éditeur خدمت معاه قداه البوم، والحمد لله يعني. كي نشوفوك.